صباح الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة وكل شيء مزيان. واحد الحاجة لاحظتها وقلت بلاصة نشاركها معكم، وانا ما كنقص من حتى شي واحد. فاش كي الراجل كيدير الحجز عندنا، راجل هو اللي كيحجز، هو اللي كيتكلف بالامور، كيجي كيمشي مباشرة للشقه ديالو، ما كيعيط ليا، ما كيبرزطني، ما كيقول لي والو، كيوصلو كلشي اوتوماتيك، الرسالة، سميت الشقه، كلشي، ما كنشوفوش. شديت هذيك ال tassa di soggiorno، ديك ال city tax، ما خاص كيخلي ليا في شي بلاصة ما كنشوفوش. كاين شي رجال والله ما عمرني شفتهم. راك ليا فاش العيالات او البنات بصفة عامة فاش كيديروا الحجز 60 مليار سؤال قبل ما تجي، 40 طن ديال الحوايج جايبين وما كيعيطوا لك ما والو في الاول حتى الدقيقة 90. دابا تخيل ليا جيتها ل 10 الليل و 11 الليل، الو كيفاش غادي ندخل، كيفاش هادي، كيفاش هادي؟ كتقول اوا واش هادي وصلها الكود، وصلها كلشي وما عيط عليا علاش؟